فيلمنا النهارده بيبدأ ببنتين صغيرين قاعدين بيسمعوا قصة الأميرة اللي باست ضفدع وتحول بعدها الأمير ويتجوزها. وبعد ما بتخلص القصة بتتحمس شارلوت جدا وبتقول إنها مستعدة تبوس ضفدع لو فعلا هيتحول لأمير ويتجوزها. وساعتها بترفض تيانا وبتقول إن عمرها ما هتعمل كده أبدا. وبعدها بيدخل بابا شارلوت وبيشوف فستانها الجديد، وساعتها بيشكر بابا شارلوت الخياطة يودورا وبيقول لها إنها أشطر مصممة أزياء في المدينة كلها. وبعدها بتطلب شارلوت من باباها فستان زي اللي مرسوم في الكتاب. وقتها باباها بيسأل يودورا لو تقدر تعمله فبتوافق على طول. وبعدها بتطلب يودورا من بنتها تيانا إنها تجهز علشان هيروحوا على البيت. وفي البيت بتكون يودورا بتشتغل وتيانا وباباها بيطبخوا سوا، وساعتها بتدوقوا تيانا الأكل ولما بيدوقوا بيقول لها ان ده اجمل اكل داقه في حياته. وبعدها بيتجمعوا مع جيرانهم وبياكلوا كلهم سوا. وساعتها بابا تيانا بيقول لها ان احلى حاجه في الاكل انه بيجمع الناس مهما كانوا مختلفين وبيرسم الابتسامه على وشهم. وبيقول لها انه لما هيفتح مطعمه الخاص الناس هتقف طوابير علشان يدوقوا من اكله. وقتها بتقول تيانا لباباها ومامتها ان كتاب شارلوت كان مكتوب فيه ان لو شافوا نجمه بتلمع في السماء وتمنوا امنيه ساعتها الامنيه دي هتتحقق. وقتها بيقولوا لها اتمني كل اللي بتحلمي بيه وبتمنوا لها احلام سعيده وبيسيبوها وبيمشوا. وبعدها بتقوم تيانا بسرعه من على السرير وبتبص للنجوم. وقتها بتلاقي قدامها ضفدع فبتجري وهي خايفه. وبعد سنين بتظهر تيانا بعد ما كبرت وبقت بتشتغل جرسونه في مطعم. وكانت تيانا بتحوش فلوس كتير علشان تقدر تحقق حلمها هي وباباها اللي توفى في انها تعمل مطعم باسمه. وبعدها بتروح تيانا للمطعم وساعتها بتقول لها واحده من الزباين ان في حفله جميله بالليل وبتعرض عليها تروح معاها. وقتها ديانا بتعتذر لها وبتقول لها ما ينفعش لان انا بشتغل صبح وليل علشان احوش واقدر احقق حلمي وافتح المطعم الخاص بيا. وساعتها بيتريق عليها الشيف وبيقول لها ان مستحيل يبقى معاها فلوس كتير. بعدها بتدخل شارلوت مع باباها وهي متحمسه وبتقول لتيانا ان الامير نافين هيزور المدينه وان باباها دعاها للحفله اللي عاملينها وهيستضيفوه في البيت بتاعهم. وساعتها بتقول لها تيانا ان ده خبر حلو جدا. وقتها بتديها شارلوت فلوس كتير وبتقول لها تجهز اكل كتير والفطاير المشهوره بتاعتها علشان الحفله. وساعتها بيتصدم الشيف وبتفرح تيانا لانها اخيرا هتقدر تحقق حلمها. وبعدها بتروح تيانا البيت قديم علشان تشتريه وتفتحوا مطعم. وساعتها بتيجي مامتها ومعاها الحله اللي باباها كان دايما بيطبخ فيها. وقتها بتحضنها تيانا وبتقول لها بابا وحشني جدا. ومامتها بتقول لها وحشني انا كمان. وبعدها تيانا بتاخد مامتها وبيدخلوا المكان وبتشرح تيانا لمامتها هتعمل ايه وهتحط الحاجات فين. وبعدين بتغني مع مامتها وبيكونوا هما الاتنين مبسوطين. وبتقول لها تيانا انها خلاص قربت انها تحقق حلمها. وبعدها بيوصل الامير نافين للمدينه وبيفضل يرقص في الشارع. وساعتها بيقول له مساعد لويس انه لازم يروح بيت السيد لابوف علشان الحفله. فبيرد عليه الامير نافين وبيقول له حاضر بس نرقص شويه. وبعدها بيظهر ساحر من المدينه وبيقول للامير نافين انه ممكن يخليه يشوف المستقبل. وساعتها بينبهر الامير نافين فبيقول له مساعده يبعد عنه لانه نصاب. وساعتها بيتعصب الساحر على المساعد وبيقول للامير نافين انه مفلس وعشان كده بيدور على اميره معاها فلوس كتير علشان يتجوزها. وبالليل بتكون شارلوت متضايقه علشان الامير نافين اتاخر على الحفله. وساعتها بتحاول تيانا انها تهديها. وفجاه بيسمعوا خبر ان الامير نافين وصل فبتروح شارلوت بسرعه وهي فرحانه علشان تسلم على الامير وترقص معاه. وفي الوقت ده بيظهروا اصحاب البيت اللي هتشتري تيانا وهتعملوا مطعم وبيقولوا لها ان هم لقوا حد يدفع فلوس اكتر وعشان كده غيروا رايهم. وساعتها بيعرضوا عليها انها لو عايزه البيت يكون ليها تجيب فلوس كتير قبل نهايه الاسبوع. وبعد كده بتروح شارلوت لتيانا علشان تطلب منها اكل للامير. وساعتها بتلاقي تيانا واقعه على الارض ومتبهدله فبتاخدها بسرعه للاوضه بتاعتها وبتديها فستان من فساتينها. وبتنبهر شارلوت بتيانا لانها كانت شبه الاميرات. وبعدها بتستأذنها شارلوت وبتسيبها وبتروح للأمير نافين. وساعتها بتكون تيانا زعلانة علشان حلمها هيضيع وبتروح بعدها تبص للنجوم وبتتمنى إن حلمها يتحقق. وقتها بتلاقي قدامها ضفدع وبتفتكر قصة الضفدع الأمير اللي كانت بيسمعوها هي وشارلوت وهم صغيرين. وفجأة بيتكلم الضفدع. وقتها بتخاف تيانا وبتجري وبتحاول إنها تضربه. وساعتها بيهديها الضفدع وبيقول لها إنه الأمير نافين. وقتها بتسأله تيانا لو أنت الأمير نافين طيب مين اللي في الحفلة؟ فبيرد عليها بيقول لها انا حقيقي مش عارف بس لما بيشوف الكتاب اللي معاها بيقول لها انها لازم تبوسه علشان يقدر يرجع امير مره تانية. وساعتها بتبوسه تيانا لكنها بتتحول وبتبقى ضفدعه زيه وبتكون مرعوبه ومتعصبه من الامير نافين فبتزقه وبيقع من البلكونه على الحفله. وساعتها الناس بتهاجمهم وبيحاولوا يهربوا منهم. وبيظهر بعدها ان الامير نافين اللي في الحفله يبقى مساعده لويس وان الساحر هو السبب في ده وبيتحكم في ده عن طريق سلسله مسحوره. وبعدها بيحكي الامير نافين لتيانا اللي حصل مع الساحر بالظبط
بالظبط، وساعتها بيعرف منها انها مش اميره وانها مجرد جرسونه في مطعم. وقتها بيقول لها انا عرفت دلوقتي ليه التعويذه باظت. وساعتها بتتعصب تيانا عليه، وفجاه بيطاردهم مجموعه من التماسيح والطيور وبينجحوا انهم يهربوا منهم. وتاني يوم الصبح بتشجع تيانا الامير نافين وبتصحيه وبتقول له انه قدامهم طريق طويل، وبيفضل الرايق يغني. وفجاه بيظهر تمساح وبيكونوا خايفين جدا منه، وساعتها التمساح بيطمنهم وبيقول لهم انه مش تمساح شرس وانه موهوب جدا. وقتها بيقولوا له انهم بني ادمين، لكنه مش بيصدقهم. ولما بيعرف انهم اتصابوا بلعنه وقتها بيقول لهم انه هيوصلهم بماما اودي اللي بتكون اشهر ساحره في الوادي، وهي الوحيده اللي هتقدر تساعدهم. وبعدها بتكون تشارلوت بتفطر مع الامير نافين المزيف، وفجاه ودانه بتكبر، وساعتها بيبص الامير المزيف على السلسله اللي فيها دم الامير الحقيقي فبيلاقيه بينقص، فبيعرض على تشارلوت الجواز بسرعه قبل ما يتفضح، فبتوافق وبتجري بسرعه علشان تبلغ باباها ويحضروا للفرح. وساعتها بيخلص الدم كله من السلسله وبيرجع مساعد الامير لويس لشكله الطبيعي. وفي الوقت ده بتكون تيانا بتقول للامير نافين والتمساح ان نفسها تحقق حلمها هي وباباها. وساعتها بيجوع الامير نافين وبحركه تلقائيه لانه ضفدع بياكل حشرات، فبتقول لتيانا انها مستحيل تعمل زيه. وبعدها بيظهر حشره اسمها ري وبيتعرف عليهم، ولما بيقولوا له انهم رايحين لماما اودي بيستغرب لان مش هو ده الطريق. وقتها بيساعدهم هو وباقي الحشرات وبينوروا لهم الطريق. وبعدها بيطلب الساحر مساعده الارواح الشريره علشان يعرفوه مكان الامير نافين الضفدع، وده مقابل انه هيسيبهم يعملوا في المدينه كل اللي هم عاوزينه. وفعلا بينجحوا الارواح الشريره انهم يعرفوا مكانه، ولما بيروحوا علشان يخطفوه بيقدر يهرب منهم بسهوله. وساعتها بتروح تيانا والامير نافين لماما اودي اللي بتقول لهم ان هم لو عاوزين التعويذه تتفك لازم الامير يبوس اميره قبل نص الليل. بعدها بيركب الامير وتيانا السفينه اللي هترجعهم للمدينه، وساعتها بيكون الامير نافين عامل عشاء رومانسي لتيانا وكان بيخطط انه يفاجئها ويعترف لها بحبه، لكنه بيتلخبط وبيتوتر. وساعتها تيانا بتقول له انها فرحانه ان خلاص حلمها هيتحقق لان بكره الصبح اخر ميعاد للمهله اللي ادوها لها اصحاب البيت. وقتها بيتراجع الامير وما بيعترف لهاش بحبه وبيوعدها انه هيساعدها في تحقيق حلمها. وبعدها بتخطف الارواح الامير نافين وبتظهر تشارلوت وهي لابسه فستانها وبتنده على الامير المزيف. وساعتها بتوصل الارواح الشريره ومعاها الامير نافين الحقيقي وبتسلمه للساحر الشرير. وفي الوقت ده بتوصل السفينه للمدينه وبتسال تيانا الحشره ري عن الامير نافين، وساعتها بيقول لها انا ما شفتوش من ساعه ما قال ان هو رايح يعترف لك بحبه وانه كمان هيدور على شغل علشان يساعدك انك تفتحي مطعمك. فوقتها بتفرح تيانا وبتروح تدور عليه، وساعتها بتشوف تشارلوت ومعاها الامير المزيف وهما بيحتفلوا بجوازهم، فبتفتكر ان هو رجع بني ادم وهي لا. وبعدها بتمشي تيانا وهي حزينه وبتقول لري ان مش كل الامنيات بتتحقق. وبعدها بيروح الحشره ري لحفله الجواز تشارلوت والامير، وساعتها بيكتشف ان الامير نافين الحقيقي محبوس في الصندوق. وقتها بيساعده وبيخرجه وبيهجم على الامير المزيف وبيوقعه على الارض. وساعتها بيخطف ري السلسله وبيديها لتيانا وبيقول لها ان السلسله دي ما ينفعش تقع في ايد الساحر او الارواح الشريره. وبعدها بيستخدم الساحر الاعيبه مع تيانا وبيحاول يقنعها انه هيساعدها في تحقيق حلمها، لكن ساعتها تيانا بتقوله ان باباها ما قدرش يحقق حلمه وهو عايش لكنه كان فرحان بعيلته وبيحبهم. وساعتها بتخطف الارواح الشريره منها السلسله وبتسلمها للساحر الشرير. فوقتها بترجع تيانا وبتبقى ضفدعه تاني، بس بتنجح انها تاخد السلسله مره تانيه وتكسرها. وبعدها بيروح الامير نافين لتشارلوت وبيشرح لها كل حاجه وانها لازم تبوسه قبل الساعه ما تدق 12، ولما بتقرب منه علشان تبوسه تيانا بتمنعه. وساعتها بيقول لها الامير نافين ان هي دي الطريقه الوحيده علشان تحقق حلمها. وقتها بتعترف له تيانا بحبها وبتقول له ان حلمها مش هيكمل الا بيه. وساعتها بتتاثر تشارلوت بكلامهم وبتقرر انها تساعدهم وتبوسه، لكن للاسف الوقت كان فات والساعه عدت 12. وبعدها بيظهر التمساح وبيقول لهم ان الساحر الشرير موت الحشره ري، وبيروحوا كلهم يودعوه الوداع الاخير. وبعدها بيقرروا انهم يتجوزوا، ولما بيبوسوا بعض في الفرح التعويذه بتتفك وبيرجعوا بني ادمين مره تانية. وبعدها وبمساعده نافين بتقدر تيانا انها تحقق حلمها وبيفتحوا المطعم وبتكون مامتها فخوره جدا بيها وبيعيشوا كلهم سوا في سعاده للابد. بيبدأ فيلمنا ببنت جميلة وهادية اسمها سندريلا عايشة مع باباها في قصر كبير، ومامتها بتكون متوفية وعشان كده باباها بيعاملها معاملة كلها طيبة وحنية. بس برغم كده كان حاسس ان سندريلا محتاجة الحنان الأم، وعشان كده قرر ان هو يتجوز مرة تانية، ويا ريته ما اتجوز. ومراته التانية دي بتكون عندها بنتين من نفس عمر سندريلا واساميهم نفيسة ودورية، وبتكون مربية عندها قط رخم اسمه مشاكس. وبعد فترة بيموت بابا سندريلا وبتزعل عليه جدا، ومن اليوم ده بيظهر الوش التاني لمرات باباها وبتعاملها معاملة قاسية جدا لانها غيرانة منها ومن جمالها. وبتعيش سندريلا في قصر باباها مجرد خدامة. وبتعدي سنين وبنشوف سندريلا بعد ما كبرت وهي بتصحى من النوم على صوت زقزقة العصافير اللي بيحبوها
وبيساعدوها عشان تجهز لشغلها. ومرة واحدة بيدخل عليها الفار اللي هي مسمياه جاد، وبيقول لها انه شاف فار محبوس جوه مصيدة، فبتزعل عليه سندريلا وبتروح عشان تخرجه، بس بتلاقيه خايف منها، فبتطلب من جاد انه يطمنه، فبيقول له ما تخافش منها، دي طيبة وحنينة جدا. فبيخرج الفار وبتلبسه سندريلا هدوم وبتسميه جوز، وبتسيبه مع اصحاب الفيران وبتروح تفتح شبابيك القصر. وبعدها بتصحي القط مشاكس عشان تفطره، وكمان بتصحي الكلب برونو اللي كان بيحلم انه بيجري ورا مشاكس وبيضربه. وبعدها بتطلع سندريلا تحط اكل للفراخ، وبيسمعوها الفيران وهي بتقول الفطار جاهز، فبيروحوا بسرعة عشان ياكلوا، فبتحط لهم سندريلا اكل وسط الفراخ، بس ما بيعرفوش ياكلوا منهم، فبياخدوا الاكل بتاعهم وبيروحوا ياكلوا بعيد. وجوز بيلم اكل كتير وبيقع منه، وبيحس بيه مشاكس وبيطلع يجري وراه، فبيستخبى منه جوز، بس مشاكس بيلاقيه وبيحبسه جوه فنجان. ولسه هيمسكه بتيجي سندريلا جري على صوت الجرس اللي بيرنوه مرات باباها وبناتها عشان يستعجلوا الفطار، فبتحضر لهم سندريلا الفطار بسرعة وبتاخده بتطلع بيه عشان تفطر مرات باباها وبناتها. بس وهي طالعة الجزمة بتاعتها بتتقلع منها، فبترجع تلبسها وبتروح توصل الفطار لأوض البنات ومرات باباها. ومشاكس بيكون ماشي وراها ومستني الفرصة عشان يمسك جوز، وفجأة بتصرخ نفيسة وبتزعق لسندريلا، وسندريلا ما بتكونش فاهمة حاجة، فبتروح نفيسة تشتكي لمامتها وبتقول لها ان سندريلا عملت فيها مقلب وحطت لها فار تحت الفنجان بتاعها. فبتنده عليها مرات باباها، فبتروح لها ومرات باباها بتقول لها طالما عندك وقت فاضي كده للهزار تعالي ندورلك على حاجة تعمليها احسن، في سجادة كبيرة تحت في الصالة نضفيها، والشبابيك اغسليها، والورد اللي في الجنينة قصيه، وبعد ما تخلصي كل حاجة ابقى حمي مشاكس. فسندريلا ما بتعرفش تدافع عن نفسها وبتحس بالظلم وبتروح تعمل اللي قالت لها عليه. وقتها بيكون الملك متعصب وعمال يزعق ويكسر لان ابنه الامير مش عايز يتجوز، وهو عايزه يتجوز عشان يشوف احفاده قبل ما يموت. فبيقول للدوك ان ما ينفعش حد يجبره على الجواز، وانه لازم يحب البنت اللي هيتجوزها. فبيتعصب الملك عليه وبيقول له ان مفيش حاجه اسمها حب ورومانسيه، الحكايه كلها ان واحد يقابل واحده في ظروف مناسبه، وعشان كده احنا هنعمل حفله بمناسبه رجوعه، ونعزم له في الحفله دي كل بنات المدينه، وهو اكيد هيعجب بواحده فيهم وهيتجوزها. فبيروح الدوك ينفذ خطه الملك. ساعتها سندريلا بتكون بتنظف الارض وهي عماله تغني بصوتها الجميل، فبيسهيها مشاكس الرخم وبيبهدل لها الدنيا، فبتتضايق سندريلا من عمايله. وقتها بيرن جرس الباب، فبتفتحه بتلاقيه واحد من القصر بيسلمها دعوه حضور للحفل الملكي. فبتفرح سندريلا بالدعوه دي وبتروح تديها لمرات باباها اللي بتقراها وبتعرف بناتها ان الملك عامل حفله كبيره في القصر بتاعه وعازم كل بنات المدينه عشان ابنه يختار عروسه مناسبه. فبيفرحوا نفيسه ودوريه جدا بالخبر ده، وكل واحده فيهم بتتمنى ان الامير يختارها هي. فبتقول سندريلا لمرات باباها وانا كمان اقدر اروح معاكم صح، ما انا برضو واحده من العيله. فالبنات بيبقوا مش عايزينها تروح عشان هي اجمل منهم وبيفضلوا يتريقوا عليها. فبترد عليها مرات باباها بتقول لها انت لو خلصتي شغلك ولقيتي حاجه مناسبه تلبسيها ممكن ساعتها تقدري تروحي معانا. فبتفرح سندريلا جدا وبتقول لها حاضر حاضر انا هخلص اللي ورايا بسرعه. فبتروح سندريلا تطلع فستان مامتها القديم وبتحاول تعدل من شكله عشان يبقى مناسب، فبيندهوا عليها البنات، فبتسيب الفستان وبتروح تشوف طلباتهم. فبتلاقي مرات باباها بتطلب منها طلبات كتير جدا عشان تعطلها، بس الفيران اصحابها كانوا عارفين انهم هيشغلوها وسندريلا مش هتلحق تخلص اللي وراها وتجهز للحفله، وعشان كده قرروا انهم يساعدوها ويعدلوا لها هم الفستان. وبيروح جاد وجوز لاوضه الدوريه وبياخدوا العقد بتاعها عشان يزينوا الفستان، وبياخدوا كمان حزام نفيسه. فمشاكس بيشوفهم وبيجروا وراهم بس هم بيقدروا يفلتوا منه. وبالليل بتوصل العربيه اللي هتوصل لبنات الحفله، وبتروح سندريلا تعرفهم ان العربيه وصلت وهي حزينه عشان مش هتروح معاهم. وبتروح بعدها على اوضتها وبتتفاجئ ان الفيران والعصافير اصحابها عدلوا لها الفستان وغيروه خالص. فبتلبسه وبتروح بسرعه تلحق مرات باباها وبناتها قبل ما يمشوا، وبتقول لهم استنوني خدوني معاكم، ايه رايكم في فستاني؟ فبتقرب منها مرات باباها وبتقول مش ده العقد بتاعك يا دوريه. فبتجري عليها دوريه بتقول لها يا حراميه وبتقطعه لها، والتانيه قالت لها وده حزامي وبتفكه لها، وهما الاتنين بيقطعوا لها الفستان وبيبوظوا منظره خالص. فبتقول لهم مامتهم خلاص كده يا بنات ويلا عشان تلحقوا الحفله. فبتطلع تجري سندريلا وهي منهاره، وبيشوفوها الفيران والعصافير اصحابها وبيزعلوا عشانها، وبتقعد سندريلا تعيط لحد ما بتظهر لها العرافه الطيبه وبتقول لها بس يا حبيبتي ما تعيطيش، وبتطمنها انها هتروح الحفله. وبتطلع عصايتها
السحرية وبتقول الكلمة السحرية بابدي بيبدي بو، وبتحول قرع العسل لعربية تحفة، والفيران لخيول، وكمان الكلب برونو بتخليه خادم يفتح لها الباب، وبلمسة واحدة من عصايتها السحرية بتلبس سندريلا أحلى فستان، وكمان بتلبسها جزمة إزاز تحفة، فبتفرح سندريلا بفستانها وشكلها الجميل، فبتشكرها سندريلا على كل اللي عملته معاها، فبتقول لها العرافة لا يا حبيبتي العفو، بس أهم حاجة دلوقتي لازم تعرفيها إن الساعة لما تدق 12 كل حاجة هترجع تاني لأصلها، وعشان كده لازم ترجعي بيتك بسرعة قبل ما الساعة تدق 12. 12 ونص يعني. فبتفهم سندريلا كويس الكلام اللي قالته، وبتروح تركب العربية عشان تلحق الحفلة، وفي الحفلة بيعرفوا الأمير على كل البنات، بس الأمير بيبقى مش عاجباه ولا بنت، ودي حاجة بتضايق باباه الملك جدا، وبيفضل الحال كده لحد ما بتدخل سندريلا وبيشوفها الأمير وبيعجب بيها، وبيروح يطلبها للرقص، فبتوافق سندريلا والملك بيأمرهم إنهم يشغلوا المزيكا، وبترقص سندريلا مع الأمير وهي ما بتكونش عارفة هو مين ولا هو عارف هي مين، وبرغم كده هما الاتنين بيعجبوا ببعض جدا، والملك بيفرح إن ابنه أخيرا اختار عروسة، وبيروح يستريح وينام، والأمير وسندريلا بيفضلوا قاعدين مع بعض وعمالين يتكلموا وهما مبسوطين، وفجأة بتكتشف سندريلا إن الساعة دقت 12، فبتجري بسرعة قبل ما يشوفها على حقيقتها، والأمير بيحاول يلحقها بس ما بيعرفش، وهي بتجري الجزمة بتتقلع من رجليها زي عادتها، فبتسيبها وبتروح تركب العربية عشان مفيش وقت، وبتخرج سندريلا من القصر على آخر لحظة، وفي الطريق بيرجع كل حاجة تاني لأصلها، وبتحكي لهم سندريلا عن الحفلة وعن الشاب اللي رقصت معاه وقد إيه كانت مبسوطة النهاردة، وبتقول لهم إنها كانت ليلة ولا الأحلام، وبتحتفظ بالفردة التانية في أوضتها. وقتها بيدخل الدوك على الملك اللي بيحلم بأحفاده وهو بيلعب معاهم، وبيعرفوا الدوك إن البنت اللي حبها الأمير هربت وما سابتش وراها أي حاجة غير فردة جزمتها، فبيتعصب الملك جدا وبيأمر الدوك إنه ياخد الفردة دي ويلف بيها على كل بيت في المدينة ويلبسها لكل البنات، واللي هتيجي على مقاسها يبقى هي دي اللي الأمير هيتجوزها. وتاني يوم مرات بابا سندريلا بتعرف الخبر وبتروح تصحي بناتها عشان يجهزوا لمقابلة الدوك، وبتقول لهم إن الأمير بيدور على البنت اللي كانت بترقص معاه في الحفلة، وبتعرفهم إن الدوك بيمر بنفسه على كل بيت في المدينة ومعاه فردة الجزمة بتاعة البنت اللي لسه مش لاقيينها، وإنه خلاص قرب على القصر بتاعهم وهيجي هنا عشان يقيسهم الجزمة، واللي هتيجي على مقاسها يبقى هي دي اللي هيتجوزها الأمير. فبتتحمس البنات جدا وبيقوموا يلبسوا بسرعة. وقتها سندريلا بتسمع كلام مرات باباها وبتقع من ايديها الصينية، وبتفهم ان اللي كانت بترقص معاه امبارح هو الامير وانه بيدور عليها بفردة جزمتها، وبتروح على اوضتها وهي سعيدة. فبتفهم مرات باباها من تصرفاتها ان هي البنت اللي الامير بيدور عليها، فبتروح وراها على اوضتها وبتقفل عليها الباب وبتحبسها عشان ما تقابلش الدوك، وبتخبي المفتاح في جيبها. وبعدها بيوصل الدوك والمساعد لقصر سندريلا وبترحب بيه مرات باباها، وبتطلب نفيسة انها هي اللي تقيس الجزمة الاول، فبيلبسها المساعد الجزمة وما بتجيش على مقاسها. وفي الوقت ده بتطلب سندريلا من جوز وجاد انهم يروحوا يجيبوا لها المفتاح من مرات باباها، وفعلا بيقدروا يعملوا كده، وبيروح جوز يوصل المفتاح لسندريلا، بس مشاكس بيشوفه وبيحبسه جوه فنجان، فبيحاولوا باقي الفئران والعصافير انهم يبعدوا مشاكس عن جوز بس ما بيعرفوش، فبتقول لهم سندريلا يروحوا يندهوا على الكلب برونو عشان هو الوحيد اللي هيقدر يخوفه. وقتها بتجرب درية انها تقيس فردة الجزمة لكن هي كمان ما بتجيش على مقاسها. ساعتها بيوصل برونو وبيخاف منه مشاكس وبتقدر تخرج سندريلا، وبتنزل بسرعة عشان تقابل الدوك اللي كان خلاص هيمشي، فبيروح لها وبيقعدها على الكرسي، وبيروح المساعد يلبسها الجزمة، فبتوقع مرات باباها فبتتكسر فردة الجزمة، وبيحزن الدوك جدا، بس بتفاجئ سندريلا ان معاها الفردة التانية، فبيفرح وبتنصدم مرات باباها جدا. واخيرا بتتجوز سندريلا الامير وبتعيش الحياة اللي هي فعلا تستحقها. بيبدأ الفيلم بالأمير عريق وهو راكب على السفينة بتاعته وبيكون مستمتع بالهواء والمية جدا، فبيعرفوا الصيادين اللي معاه إن البحر هادي عشان الملك شايبان ملك المحيط مزاجه حلو النهاردة. لكن بيجي حكم مساعد الأمير وبيقوله إنه ما يصدقش الكلام الفارغ ده، فبيعرفوا واحد من البحارة إن الكلام ده حقيقي وإن الملك شايبان عايش في قصر في أعماق المحيط، وهو بيتكلم السمكة اللي في إيده بتقع وبتنزل لأعماق المحيط وبتوصل لقصر الملك شايبان اللي بيكون عامل حفلة كبيرة في القصر بتاعه، وحصان البحر بيقدمه للجمهور وبيقدم بعديه الملحن عثمان اللي بيقول للملك وهو متحمس إنها هتكون حفلة هايلة عشان بناته السبعة هيغنوا في الحفلة، فبيقول له معاك حق
وخصوصا حبيبتي اريال لان صوتها حلو قوي. وبتبدا الحفله وبيبداوا بنات الملك يغنوا، ولما بيجي الدور على اريال اصغر واحده فيهم عشان تغني ما بيلاقوهاش موجوده، فبتعصب الملك شيبان جدا. وقتها بتكون اريال مع صاحبها فلتة، وبتعرفوا انها هتروح تستكشف المركبه الغرقانه اللي هناك دي، وده لانها بتهتم باي حاجه تخص البني ادمين. فبيروح وراها فلتة وهو مرعوب لا يهجم عليهم قرش. فبتلاقي اريال جوه المركبه الغرقانه شوكه، وبتعجب بيها وبتقول لفلتة انها هتاخدها معاها وتوريها للطائر نورس صاحبها عشان يعرفها اسمها ايه. وبتلاقي كمان بايب، وفجاه بيهجم عليهم قرش عايز ياكلهم، فبيعوموا بسرعه عشان يهربوا منه، وفعلا بيقدروا يفلتوا منه على اخر لحظه. وبيروحوا بعدها لصاحبهم نورس، وبتوري له اريال الشوكه وبتساله عن اسمها والبني ادمين بيستخدموها في ايه. فبقول لها زي ما انت عارفه ان انا عارف كل حاجه، احب اعرفك ان البتاعه دي اسمها الشداده الممطوطه، والبني ادمين بيعملوا بيها احلى تسريحه. فبتعجب اريال بالاختراع ده، فبتوري له كمان البايب، فبيقول لها البتاعه دي انا عارفها، اسمها مزيكا، والبني ادمين اخترعوها عشان تعمل لهم مزيكا وموسيقى. فاريال اول لما بتسمع كلمه موسيقى بتفتكر الحفله اللي عاملها باباها، فبتشكره وبتعوم بسرعه عشان تلحق الحفله اللي نسيتها. وفي مكان تاني بيكون في ساحره شريره منفيه اسمها أورسولا، وبتكون بتراقب اريال وشايفاها وهي بتجري عشان تلحق الحفله، وبتتضايق انها مطروده من القصر اللي ملك شيبان عامل فيه حفله مع سمكه تافه، وان حالها دلوقتي بقى وحش جدا ما بقتش بتعمل اي حاجه، فعشان كده قررت انها تنتقم منه. فبتأمر السمكتين بتوعها انهم يراقبوا اريال كويس عشان ممكن تكون هي المفتاح اللي يدمروا بيه شيبان. وبنروح لاريال بنلاقيها بتعتذر لباباها انها نسيت الحفله، لكن باباها بيكون لسه زعلان منها، وعثمان بيفضل يسخنه عليها اكتر عشان بوظت له الحفله اللي كانت هتنقله لعالم المجد. فبيروح فلتة يدافع عنها، وبيقول لهم على فكره تاخيرها ده كان غصب عنها، وليه يعني ما تقولوش انها اتاخرت عشان قابلت قرش كان عايز ياكلها، وانها بعد ما هربت منه وطلعت على السطح عشان تقابل نورس. فبتعصب الملك لما بيعرف انها طلعت السطح، وبيزعق لها وهو بيقول لها انا كم مره حذرتك انك ما تطلعيش على السطح. فاريال بتقطع كلامه وبتقوله بس دول مش همج يا بابا. فبيقول لها دول خطيرين جدا وكان ممكن يصطادوكي اكل لحوم السمك. وبتحاول اريال تفهمه انهم مش خطر، لكن هو ما بيديهاش فرصه، وبيقول لها طول ما انت عايشه في المحيط بتاعي لازم تسمعي كلامي. فبتزعل اريال وبتسيبه وبتمشي وهي بتعيط. وبعد ما بيهدى الملك بيسال عثمان تفتكر كنت قاسي عليها؟ فعثمان عشان متضايق منها قال له لا طبعا، دي لو كانت بنتي ما كنتش خليتها تطلع على السطح ابدا، وعرفت احكمها كويس. فالملك بتجيله فكرة وبيكلف عثمان طالما هو جامد كده ان هو اللي ياخد باله من اريال ويحميها. فبيمشي عثمان وهو متضايق وبيقول ده ايه الورطة اللي انا ورطتها النفس دي، انا فنان شغلي الحن الموسيقى مش اراقب بنت الملك المراهقة. فبالصدفة بيشوفها وبيلاحظ ان هي وفلتة شكلهم بيعملوا حاجة خطيرة، فبيدخل وراهم بسرعة وبيطلع ان ده المكان السري الخاص باريال واللي بتخبي فيه اي حاجة بتلاقيها تخص البني ادمين. وبيسمعها وهي بتقول باستغراب لفلتة انا مش قادرة افهم وجهة نظر بابا، معقول في ناس بتعمل الحاجات الجميلة دي يكونوا وحشين؟ وبعدها بتفضل تغني وهي بتتمنى انها تخرج بره المحيط وتعيش فوق الدنيا. وبعد ما بتخلص اغنيتها بيقع عثمان وبتشوف اريال، فبيعرفها ان باباها لو عرف المكان ده مش هيحصل كويس، فبتترجى اريال انه ما يقولش حاجة لباباها لانه مش هيفهمها. فبيحاول عثمان ياخدها ويرجع بيها للملك. وقتها بتشوف اريال ظل سفينة ماشية، فبتسيبهم وبتطلع على السطح وبيعجبها جدا الالعاب النارية وبتقرب منهم اكتر. والأول مرة اريال تقرب كده من البشر وبتشوفهم هم عمالين يحتفلوا بعيد ميلاد الأمير عريق اللي بتعجب بيه من أول نظرة. وحكم بيقدم للأمير عريق هدية عيد ميلاده، وبيقول له إنه كان بيتمنى إنها تكون هدية جوازه. وبيعرفوا إن المملكة كلها مستنية اليوم ده، فالأمير بيقول له إن لسه ما لقاش البنت اللي تسيب قلبه زي البرق. واريال بتكون واقفة وسامعة كل كلامهم، وفجأة بيحصل إعصار شديد ما بيعرفوش يتحكموا في السفينة، والبرق بيسيب الشراع وبتعمل حريق وبتتخبط السفينة في جبل، فبيقع الأمير وكل اللي معاه في المحيط. لكن بعدها كلهم بيطلعوا على مركبة صغيرة، والأمير بيسمع صوت الكلب ماكس وبيعرف إنه لسه في السفينة، فبيروح بسرعة ينقذه من وسط النار، بس رجليه بتتحشر في السفينة اللي بتنفجر. فبتخاف اريال وبتروح تدور عليه، وفعلا بتلاقيه وبتاخده وبتطلع بيه على الشط. وقتها بتسأل نورس يا ترى هو مات؟
فبيروح يمسك رجليه وبيقول لها للاسف انا مش سامع دقات قلبه. فبتقول له اريال ازاي ده بيتنفس. فبتغني له وبيفوق على صوتها الجميل وبيشوفها هو والكلب ماكس، لكن هي بتهرب اول لما بتسمع صوت حكم والصيادين جايين عشان ما يشوفوهاش. فبيقوم وبيقول لحكم ان في بنت جميله انقذته من الموت وان صوتها كان حلو قوي. وبتكون اريال لسه واقفه وشايفاه من بعيد وبتقول في سرها انا نفسي اعيش معاها بره الدنيا. فعثمان بينبه على فلتة انه ما يجيبش سيره للملك باللي حصل. وقتها بتكون الساحره شايفاها ومراقباها وبتعرف انها بتحب بني ادم ومش اي بني ادم، ده الامير. وتاني يوم بتصحى اريال وهي سعيده جدا وبتسلم على اخواتها وباباها وهي بتغني. فبيلاحظوا كلهم تصرفاتها الغريبه وبيحسوا انها بتحب. وبتروح بعدها اريال تقعد لوحدها وبتقول لعثمان انها عايزه تروح تقابل الامير الليله دي وبتعرفه ان نورس عارف طريقه. فبيمسكها عثمان من ديلها وبيقول لها ارجوكي عقلي وبطلي احلام وعيشي على ميه الواقع، لكن هي بتبقى مصممه. فبيمنعها عثمان وبيعرفها وهو بيغني لها ان الحياه في المحيط احسن بكتير من الحياه على الارض. وهو بيغني لها بيجي لها فلتة وبيقول لها حاجه وبتمشي معاه، وعثمان يا حرام بيفضل يغني. وبعد ما بيخلص بيكتشف انها مش موجوده. ساعتها بيروح لحصان البحر وبيبلغه ان الملك عايزه في موضوع يخص اريال. فبيشك عثمان انه عرف حاجه. فبيروح عثمان للملك وهو خايف جدا وبيلاقيه بيقول له انه قلقان على اريال لان تصرفاتها بقت غريبه، زي انها سرحانه طول الوقت وعلى طول بتغني. وبيساله تفتكري انها بتحب؟ فعثمان بيتاكد انه عرف اللي حصل. فبيقول له والله يا ملك انا حذرتها انها ما تقربش خالص من بني ادمين بس هي ما سمعتش كلامي. فبيتعصب الملك وبيقول له ايه حكايه البني ادمين. وبنروح لفلتة اللي بيكون عامل مفاجاه لاريال وجايب لها تمثال الامير اللي هي بتحبه. فبتفرح بالمفاجأة جدا وبتشكر فلتة عليها. وفجأة بتشوف باباها وبيقول لها هو صحيح يا اريال انت انقذتي بني ادم من الغرق؟ هو مش انا محرج عليكي انك ما تقربيش خالص منهم لانهم متوحشين واكلي لحوم السمك؟ فبتقطع اريال كلامه وبتقول له انها بتحبه. فبيتعصب الملك شيبان جدا وبيدمر لها كل الحاجات الموجودة في المكان وكمان تمثال الامير اللي هي بتحبه وبيسيبها وبيمشي. فبيروحوا عثمان وفلتة عشان يواسوها لكن هي بتطلب منهم انهم يسيبوها لوحدها. وقتها سمكتين أورسولا بيستغلوا اللي حصل وبيقولوا لها انهم يقدروا يخلوا أورسولا ساحرة البحر تساعدها في حل مشكلتها وتجمعها مع الامير اللي بتحبه. ففي الاول اريال بترفض تروح معاهم عند أورسولا لانها عارفه انها شريره، لكن بعد ما بيمشوا بتنده عليهم وبتقول لهم انها موافقه وبتمشي معاهم. فبيشوفها عثمان ولما بيعرف انها رايحه عند أورسولا بيحاول يمنعها لانه عارف انها شيطانه، لكن للاسف ما بيعرفش وبيضطر يروح وراها هو وفلتة. ولما بتوصل اريال عند أورسولا بتشوف عندها كائنات غريبه. فبتقول لها أورسولا انها عارفه انها بتحب الامير وانها كمان بتحلم تبقى معاه، وبتعرفها ان عشان ده يحصل لازم تبقى بني ادمه زيه. فبتقول لها اريال وانتي تقدري تعملي كده؟ فبتقول لها طبعا يا حبيبتي انا موهوبه في السحر وبحب اساعد الناس جدا، بس قبل ما احقق لهم امانيهم بتفق معاهم على تمن، واللي ما بينفذش اتفاقه معايا بحوله لكائن غريب. فبتوافق اريال وبتسالها يا ترى تقدري تساعديني ازاي؟ فبتقول لها أورسولا انها تعمل لها وصفه تخليها بني ادمه لمده 3 ايام بس، وبتعرفها انها هتفضل بني ادمه على طول لو قدرت تخلي الامير يعترف لها بحبه، وبتشترط عليها ان ده لو ما حصلش قبل غروب شمس اليوم الثالث هترجع حوريه بحر بس هتبقى ملكها للابد. وبتعرفها ان مقابل حل مشكلتها دي صوتها، يعني تمن حل مشكلتها صوتها. فبتخاف اريال بس بتوافق وبيحاول عثمان وفلتة يمنعوها، لكن اريال بتنجي على العقد بكده. فبتفرح أورسولا وبتطلب منها تغني عشان تاخد منها صوتها. فبتغني اريال وبتاخد منها أورسولا صوتها وبتحبسه جوه القوقعه، وبعدها بتنفذ وعدها وبتحولها بسحرها البني ادمه وبيبقى عندها رجلين. فبياخدها عثمان وفلتة وبيطلعوا بيها على سطح الميه. وقتها بيكون الامير قاعد قدام القصر بتاعه وبيقول للكلب ماكس انه مش قادر ينسى صوت البنت اللي انقذته، وبيعرفوا انه دور عليها في كل مكان ولسه مش لاقيها. وفي نفس الوقت ده اريال بتفرح لما بتشوف رجليها، وبيجي لها نورس اللي فاهم في كل حاجه بيقول لها ايه التغيير ده؟ تسريحه شعرك النهارده تحفه، انت اكيد استعملتي الشداده المطوطه. فبيقول له عثمان شعر ايه وشداده ايه؟ دي اريال بقت بني ادمه. وبيكون خايف جدا من الملك وبيبقى عايز يروح يقول له، لكن اريال بتمنعه وبتصعب عليه. فبيرجع في كلامه وبيقول لها انه هيحاول يساعدها انها تلاقي الامير. فبتفرح اريال وبتبوسه، ونورس بيقول لها طب طالما بقيتي بني ادمه لازم بقى تلبسي زيهم. ساعتها الامير بيكون بيتمشى مع ماكس على الشط وهو عمال يفكر في البنت اللي انقذته ولسه مش لاقيها لحد دلوقتي. فبيشم ماكس ريحه اريال وبيجري عليها، والامير بيطلع يجري وراه وهو مش فاهم حاجه، بس بعدها بيشوف اريال وبيحس انه شافها قبل كده. فبتاكد له اريال ان هي البنت اللي بيدور عليها.
فبيسألها الأمير عن اسمها لكن بيلاقيها ما بتتكلمش، فبيفهم إن مش هي البنت اللي بيدور عليها. فبتتضايق إريال وبتحاول تفهمه بالإشارة إن هي البنت اللي بيدور عليها، بس ما بيفهمش منها حاجة وبيفتكر إنها محتاجة لمساعدة وبياخدها معاه للقصر. وفي القصر الخدامين بيحموها وبياخدوا هدومها عشان يغسلوها، وبيكون عثمان في هدومها وبيتعسر وبيتنشر مع الهدوم. بس بعدها بينط وبيلاقي نفسه جوه المطبخ وبيشوف أسماك وكابوريا فبيترعب وبيغمى عليه. وحكم وقتها بيقول للأمير إن البنات اللطيفة مش بينقذوا حد وبعدين بيختفوا، فبيرد عليه الأمير إنها كانت حقيقية وإنه هيتجوزها أول لما يلاقيها. فبعدها بتدخل إريال عليهم وهي لابسة فستان جميل وبيبقى شكلها حلو جدا، وبيشوفها الأمير وبيعجب بجمالها، وبيقعدوا بعدها على السفرة عشان ياكلوا. وإريال بتشوف شوكة فبتمسكها وبتسرح بيها شعرها، فبيستغرب الأمير من اللي هي بتعمله، فبتفهم إنها بتعمل حاجة غلط وبتحس بالإحراج. وبتشوف بعدها مع حاكم بايب فبتاخده منه وبتنفخ فيه عشان يعمل مزيكا، بس وش الراجل بيتبهدل خالص. وبنرجع لعثمان بنلاقيه لسه في المطبخ وبيشوف الشيف وهو بينظف السمك، فبيخاف وبيطلع يجري عشان يستخبى منه، لكن لسوء حظه بيشوفه وبيمسكه وبيحطه في الصوص وبعدين بيرميه في الزيت. فعثمان بيلحق نفسه وبيخرج بسرعة، والشيف بيشوفه تاني وبيمسكه، فعثمان بيعضه وبيجري منه. فالشيف بيطلع يجري وراه وهو بيقول له والله ما انا سايبك، وبيكسر المطبخ كله وهو بيدور عليه. فالخدامه كراميل بتسمع صوت خبط في المطبخ فبتروح تشوف ايه الحكايه، فبتزعق للشيف وبتقول له انت بتعمل ايه؟ فطبعا ما بيلاقيش حاجه مقنعه يقولها، فبتتعصب كراميلا وبتاخد الاكل وبتحطه على السفره، وبيكون عثمان مستخبي في طبق حكم فبتشوفه اريال وبتخبيه في طبقها. فبعدها بيطلب منها الامير انها تروح معاه بكره في جوله في المملكه، فبتفرح اريال جدا وبتوافق. وفي الوقت ده الملك بيكون قلقان جدا على اريال وبيبلغه حصان البحر انه دور عليها في كل حته وما لقاش ليها اي اثر، فبيتضايق الملك وبيأمره يدور عليها تاني، وبيكون ندمان على اللي عمله معاها. وتاني يوم الامير بياخد اريال وبيفسحها في المملكه، وهي بتكون مبهوره جدا بكل حاجه شايفاها ومبسوطه، وبيركبها بعدها مركب. ونورس وقتها بيكون قلقان عشان خلاص ما فاضلش غير ليله واحده ولسه الامير ما اعترفش لاريال بحبه، ففكر انه يعمل لهم جو رومانسي، فقعد يغني لهم بس صوته كان وحش جدا. فعثمان بينقذ الموقف وبيغني وبيخلي كل السمك يغنوا معاه. فالامير بيقول لاريال انه متضايق عشان مش عارف اسمها بس بيحاول يخمنه. فعثمان بيقرب من ودنه بيقول له اريال، فبيقول لها اريال، فبتفرح وبيعرف ان فعلا اسمها اريال، ولسه هيقول لها انه بيحبها سمك اورسولا بيقلبوا المركب بيهم. فبتتضايق اورسولا لان الامير كان على وشك انه يعترف لها بحبه قبل غروب الشمس، فبتفهم ان الموضوع ممكن يبوظ منها، وعشان كده بتقرر انها تبوظ الموضوع ده بنفسها عشان تخلي اريال ملكها للابد والملك شيبان يتعذب بسببها. وبالليل بيكون الامير لوحده وعمال يفكر، فبيجيله حكم وبينصحه انه بدل ما يحلم ببنت وهميه يحب واحده حقيقيه حنينه وطيبه وتكون قدام عينه. فبيقتنع الامير بكلامه وبيبص لاريال اللي بتكون واقفه في شباك اوضتها ولسه هيروح لها، بيسمع صوت البنت اللي انقذته، فبيبص بيلاقي بنت جميله جدا وبتكون دي اورسولا وغيرت شكلها بسحرها وبتغني بصوت اريال اللي محبوس في القوقعه، فبيشوفها الامير وبتسحره. وتاني يوم الصبح بيروح نورس يصحي اريال وعثمان عشان يعرفهم ان الامير النهارده هيتجوز، وبيبارك لاريال وبيمشي. فبتفرح اريال بالخبر ده وبتروح بسرعه للامير، لكن بتلاقي معاه واحده تانية، وحكم بيقول له انه كان غلطان لما افتكر ان البنت اللي انقذته ملهاش وجود. فبيرد عليه الامير عريق وبيقول له سفينه الزفاف تكون جاهزه النهارده في الغروب. فبتسمعه اريال وبتروح تعيط في اوضتها، وقبل غروب الشمس اريال بتشوف سفينه الفرح بتمشي فبتفضل تعيط، وفلتة بيكون زعلان عشانها. وبالصدفه نورس وهو طاير بيسمع صوت واحده بتغني في السفينه، فبيبص بيلاقيها اورسولا متنكره في شكل بنت جميله ومغيره صوتها، فبيطير بسرعه وبيعرف اريال ان الامير هيتجوز اورسولا ساحره البحر. فبتنط اريال في الميه عشان تلحقه، فبيطلب عثمان من فلتة انه يسحب اريال لحد السفينه، وبيطلب من نورس انه يعطل الفرح، وهو بيروح يعرف الملك شيبان باللي حصل. فبيطير نورس بسرعه وبيجمع كل اصحابه وبيروحوا كلهم على السفينه. وقتها بيكون الامير خلاص هيتجوز اورسولا اللي بتفرح ان خلاص الشمس قربت تغرب واريال هتكون ملكها. وقتها بيهجم نورس واصحابه عليها وبيبهدلوها خالص، وكلب البحر بيلعب بيها وبيرميها على التورته، وبعدها بيروح لها الكلب ماكس وبيعضها عضه حلوه. ونورس كمان بيشد من رقبتها السلسله وبيكسرها قدام اريال اللي بتكون لسه جايه، وبيرجع لها صوتها من تاني وبتفك سحر الامير، وبيتفاجئ انها بتتكلم وبيعرف ان هي البنت اللي انقذته ولسه هيعترف لها بحبه. للاسف الشمس بتغرب وبترجع اريال حوريه بحر تاني، فبيستغرب الامير وبتفرح الساحره ان الوقت اتاخر، وبترجع لشكلها وبتخطف اريال وبتنط بيها في الميه. ساعتها الملك شيبان بيوقفها وبيأمرها انها تسيب اريال، فبتقول له مستحيل، دي بقت ملكي، وبتعرفوا ان في اتفاق ما بينهم وانها ماضيه على كده في العقد.
فبتعتذر لباباها عن اللي هي عملته، فبيحاول باباها يقطع بشوكته السحريه العقد، لكن ما بيعرفش لان العقد قانوني وما ينفعش يتلغي، وبتسحر اريال وبتلمح له بعدها انها ممكن تسيبها لو وافق انه يبقى مكانها. فبيوافق الملك وبيمضي على العقد، وبتفك السحر من اريال وبتسحر هو وبيتحول لكائن غريب. فبتفرح اورسولا باللي حصل وبتاخد منه التاج وبتلبسه هي. ساعتها بياخد الامير المركب بتاعه وبيروح يدور على اريال، وهو بيقول لحكم انه مش هيخليها تضيع من ايده مره تانية. ولما بينزل في اعماق المحيط بيشوف الساحره وهي عايزه تاذي اريال، فبيضربها وبتؤمر الساحره السمكتين بتوعها انهم يمسكوه، لكن بيروحوا عثمان وفلتة وبيخلصوه من ايديهم. ساعتها الساحره بتمسك شوكه الملك وبتبقى عايزه تموت الامير، فبتشدها اريال، فالسحر بيجي في السمكتين بتوعها وبيموتوا. وقتها اريال بتحاول تقنع الامير انه يهرب بسرعه من المكان ده، لكن هو ما بيرضاش يسيبها لوحدها. فبتغضب الساحره جدا من اللي حصل وبتروح تنتقم من اريال، فبتعمل دوامه كبيره في البحر وبترمي اريال جواها وبتبقى عايزه تموتها، لكن الامير بيقدر يوصل لسفينه وبيسوقها، بيدخل بالسفينه في جسم اورسولا وبيموتها، وبعدها بيطلع على الشط وبيغمى عليه من كتر التعب. وبموت الساحره بتفك سحر كل اللي كانت ملكاهم، وبتفك سحر الملك شيبان، وبيطلع على سطح الميه وبيشوف اريال وهي بتبص على الامير، فبيعرف انها بتحبه فعلا. فبيقول لعثمان انها هتوحشه قوي، وبعصايته السحريه بيحولها لبني ادمه. وقتها بيفوق الامير وبيشوفها وبيفرحوا هما الاتنين انهم هيبقوا مع بعض على طول. وفعلا بعدها بيتجوزوا وبتبقى الاميره اريال وبتودع اهلها واصحابها. والشيف بالصدفه بيشوف عثمان تاني، فبيطلع يجري وراه عشان يموته، فعثمان بيخبطه بالخشبه في وشه وبيكسر له اسنانه. والله معاك حق يا عثمان، ده عقله صغير. وبنرجع لاريال اللي بتحضن باباها وبتودعه وبتقول له انه هيوحشها قوي، والامير كمان بيسلم عليه وبيودعهم كلهم وبيمشوا. وبس كده، وكالعاده لو عجبكم الفيديو متنسوش في اللايك والسبسكرايب. باي باي.